حياكم الله. هاي عندنا بوفيه قياس متر، مقسمة ومقطعة، بابتين ومجر فوق، ارتفاع متر، نزال 60، صاج حراري ضد المي والرطوبة، قبغات مالته ضد الكسر. تجي هنا الباب الاولى طبقة داخلية، هنا يجي بدون طبقة، هنا مجر خارجي، والمجر الخارجي على طول الصفحة طبعا غميج، اربع رجينات ترتكز، لمعته حلوة وفد شي مرتب وشغل نظيف وجديد. تقدر تطلبها، الرقم اسفل الفيديو، تقدر تراسلني على الواتساب وتحجز. يدات كيلونات اصلية وقياساتها ذكرناها، ارتفاع متر، نزال 60، العرض مالتها متر.